الله يعطيكم العافية يا جماعة، كيف حالكم؟ شو الأخبار؟ إن شاء الله بكرة يوم الجمعة في ريفيو قوي لدراجة الجيكسر بنسختيها الاس اف والستريت. إن شاء الله بكرة الساعة 8 راح ينزل الفيديو طويل ودسم ولازم تحضروه. بصراحة الفيديو راح ينزل على مرحلتين، بكرة جزء والأسبوع الجاي الجزء الثاني والأخير، لأنه الفيديو جد طويل. تخيلوا عم بشرح عن دراجتين ولازم تفرق بيناتهم بالمزايا والمواصفات. كل الاحترام للجميع، لا تنسوا بكرة الساعة 8 إن شاء الله راح يكون الفيديو على قناتي على اليوتيوب.